ايه يا عمنا اللي واخد عقلك؟ تكون ايه بس يا تيربو اللي واخد عقلي غير اللي احنا فيه داخلين عليه؟ اهم حاجة بس يا صاحبي تكون حاسب حساباتك كويس قوي وجاهز للتعبان اللي هتقابله الليلة دي اللي اسمه رفيق. متقلقش انا عامل حسابي، اذا كان هو تعبان فانا رفاعي. ماشي يا عم فتحي، ولا عايز اقول لك يا عم الرفاعي زي ما انت عايز. اتريق براحتك، بس الليله هتعرف وتتاكد ان الكلام مسرح. انا اكتر واحد في الدنيا دي عارف مين فتحي زدان، خصوصا لما يكون مركز وعارف هو بيعمل ايه. عشان كده ياض انت مش انت عليك جامد، لاني دايما عايزك تكون فايق. فايق يا فتحي. كان عندك حق، كان عندك حق قوي يا ترو. عشان كده انت الليله هتشوف فتحي زدان وهو بيرقص التعبان. حبيبي بيرقص التعبان.